عسلامتكم خواتاتي، واش راكم لاباس بخير؟ ان شاء الله راكم كاع مليح. جيتكم اليوم على السريع نحط لكم واحد الوصفه فعاله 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 بالبزاف تاع السعال. يعني اللي عنده السعال ما عليه غير بهذا الوصفه. انا راني مجربتها شخصيا ليا انا، وجربتها ثاني للزوج تاعي. صدقوني تشربوها سمسم تتنحى لكم السعله. واش نقول لكم؟ نروحوا مباشره، رايحه ندير لكم واش فيها هذا الوصفه، مباشره نطبقوا الوصفه. هنا واش عندنا حبيبه تاع القارص تكون متوسطه الحجم، ماشي شرط تكون خضراء اللي متوفره عندك. انا هذه اللي متوفره عندي الخضراء، من الصفراء معليش. نغسلوها مليح ونقطعوها مربعات ونحطوها في الكاس تاع العصير، يعني في العصاره. نتوما لا ما عندكمش هذا ديروه بالميكسور. نزيدوا معاها ربطه تاع النعناع، نغسلوها ونقطعوها بهذوك العواد، يعني ما نحيوش هذوك العواد كيما راهي. نغسلوها برك، نحيو لها الغبره، من بعد رايحه نقطعوها ونزيدوها. وثاني واش رايحين نزيدو مكون ثالث واخير، اللي هو القرنفل. وكاين جوايه يسموه المسمار. رايحين نحطو مغرفه صغيره كيما راكم تشوفوا، يعني ماهيش معمره بزاف تاع عواد تاع القرنفل. طبعا بعد ما تشلوهم ثاني من الغبرات، نحيلهم هذوك الغبره. نزيد عليها حوالي ربع كاس تاع الماء. يعني بالنسبه للماء واش نقول لكم؟ مجمل الماء اللي رايحين نديرو هنا، رايحين نديرو حوالي كاس غير ربع، نص كاس ولا كاس غير ربع تاع ماء، باش كي نزيدو نعصرو كامل هذا العصير رايحين نتحصلوا على كاس. في البدايه نديرو ربع تاع الكاس ونخلطو حتى يتخلط مليح بطبيعة الحال. من بعد واش رايحة ندير؟ رايحة نزيد عليها نص الكاس اللي متبقي باش يترحلنا مليح مليح المكونات. صدقوني الوصفة هذه من اول استعمال ما نقولكمش راح تخلص لكم السعلة يعني 100%. مي تقدروا تقولوا 50 60 70% تروح لكم السعلة. مجربتها كيما قلت لكم شخصيا، ما نحط لكمش وصفه ما مجربتهاش انا ولا ما عنديش معلومه عليها كافيه. هذه الوصفه صح هايله هايله. راكم تشوفوا رايحه نزيد عليها النص المتبقي تاع الماء ونحرك ونشعل الجهاز. طبعا قلت لكم اللي ما عندهاش تزيد الماء، دير الماء على ضربه وتعصرها بالميكسور بالبراميكسور، يعني يفي بالغرض، ولا بالاشواغ. يعني الاشواغ واش راح نقول لكم؟ يرحي لكم القارص والنعناع بصح ما يرحي لكمش عود القرنفل. هذه اللي ما عندهاش كاع الميكسور وما عندهاش هذا، قادره واش دير؟ ترحي القرنفل هذاك، ترحيه، ومن بعد تعصر بالاشوار هذو تخلطهم مع بعضهم باش هكذا تضمن باللي هذاك الاخر ترحى. نرحيه مليح مليح كما قلت لكم. من بعد رايحه نحيه بطبيعه الحال بعد ما رحى. بصح رحى خليوه يرحي، يعني باش تمتزج المكونات وتترحى مع بعضهم. هنا بعد ما ترحالي رايحه ناخذه ونصفيه كما راكم تشوفوا. رايحة نصفيه بصفاية، ولا قادرين نصفيوه تاني بكتانة نظيفة تكون نظيفة. ليسونسيال رايحة تتصفى. يعني انا من الاحسن نقولكم استعملوا الكتانة. يعني انا هذه درتها زوج خطرات. الخطرة الاولى كما راكم تشوفوني استعملت هذا، ومن بعد الخطرة الدوزيام استعملت الكتانة. الكتانة تعصر كلش. سي بوغ سا قلت لكم الكتانة، وسي بوغ سا قلت لكم ندير لكم اي حاجة تكون يعني مجربة شخصيا. نعصروها مليح مليح. من بعد رايحين نتحصلوا على عصير، يعني كاس. درنا كاس غير ربع تاع ماء، ومن بعد مع المكونات تاع القارص والنعناع فيهم الماء رايحين نتحصلوا على كاس. هذاك الكاس شربوا منه في اي وقت، ما نقولكمش وقتاش تشربوا. يعني حيجي شويه حار في الحلق هكذا، كنت تعرفوا القارص مع القرنفل ومع النعناع. ماشي تشربوا كاس على ضربة، لا لا، شربوا جغمة زوج، خليوه مرة على مرة، زيدوا روحوا ديروا جغمة ولا زوج. كما قلت لكم رايحين مرة على مرة تجغموا جغمة،
خاصة كي تجيو ترقدو، ميم في النهار تقدروا تستعملوها، بصح كي تشربوها كيما رايحينش تشربوا اي حاجة ولا تاكلوا اي حاجة وراها، صدقوني راهي فعالة فعالة. ونشكر الاخت اللي عطات لي هذه الوصفة، اللي هي زميلتي في العمل، جربتها وعطاتها لي، وكي جربتها انا فعلا واش نقول لكم، هذه هي الوصفة تاعي. نتمنى لكم الشفاء كامل اللي راهم مرض، والصحة والعافية اللي ما راهمش مرض. الى اللقاء.